الاخوان، السلام عليكم. الياس، لاباس؟ انا في واحد ال vlog صغير الاخوان، غادي نجدو الزيتون ان شاء الله. خليكم مع التفاصيل. الدجاج، الياس، قول ان شاء الله. مرحبا. الله على مولانا، الله ييسر الامور الاخوان. وهنا الاخوان كنكونوا بدينا ال vlog ديالنا، بدينا الجنيان ديال الزيتون. كان تبارك الله الخير موجود. وهذا الياس ولد خويا الصغيرة والكبيرة كيعاون فينا، اللهم بارك. هذا العام واخا الزيتون كان الجودة هائلة تبارك الله. الاخوان اللي بغى شي حاجة مرحبا به تبارك الله. حنا كنا تنجنيو في الزيتون، واحد الاخ تعاون معنا والحمد لله كلشي دازت الامور مزيانه. هنا الزيتون كان رقيق وكاين الغليظ، ولكن كاين داكشي مزيان. هنايا ديال الصنداره ديالو الزيتون تبارك الله اللهم بارك. كنا تنتفقدو، هذا هو السطل اللي تيبغي يعمر الياس. عندي شقاي الياس ولد خويا تبارك الله اللهم بارك. الله يصلح جميع الوليدات المغاربة ان شاء الله. نطلبوا الله سبحانه وتعالى. شوف الزيتون الاخوان تبارك الله، الزيتون كحل بدا تيطيب. هنايا كان تيصوروا فيا على غفلة مع الزيتون تبارك الله اللهم بارك. الله يدير الخير ان شاء الله. طلبوا الله سبحانه وتعالى الله يرحمنا بالشتاء ان شاء الله يا ربي من عنده. هنا الاخوان واحد البركة كنا تنجمعوا فيها تبارك الله. كاين الزيتون هنا غليظ تبارك الله، وفي الاخير عطانا الجودة تبارك الله. هذا هو السطل كنا تنعمرو في هاد الخيشه مع الخيشات الاولين الاخوان، كنا صيفطناهم على حساب ترقادو وكنا طحنا. وهنا جينا واحد البراد تاع اتاي جابتو لنا الوالدة اللهم بارك الاخوان. شربنا الدكة الماء الناس. هذا هو الياس الصغيرة والكبيرة المشاغب ديالنا تبارك الرحمن. انا كتيقول لي يا بابا مرحبا سيدي، شنو الزيتون ونمشيو نطحنوه. هنا هذا كنتفقدو كنقيو حتى داك الوراق ديال الزيتون اللي تيكون ما صالحش. الحمد لله على كل حال الخير موجود تبارك الله الحمد لله. هنايا واحد الرفيسه بلديه اللي معتبره الاخوان. هنايا كنا مشينا للطاحونه باش نجنيو الزيتون تبارك الله اللهم بارك الاخوان. هنايا هاد الروال تيكون يدور على الزيتون تبارك الله. هنا اللهم بارك الاخوان تبارك الرحمن، الله يدير الخير تبارك الله. وهنايا النتيجة ديال الزويته البلدية اللي لحقوا طريقه تبارك الله اللهم بارك. زويته بلديه خاطره الاخوان، المذاق هائل الاخوان اللهم بارك الاخوان. الله يدير الخير الاخوان تبارك الله عليكم الاخوان، فرجه ممتعة. واحد يودي الستوك.